Thank you very much. I would like to begin by announcing some important developments in our war against the Chinese virus. We'll be invoking the Defense Production Act just in case we need it. In other words, I think you all know what it is, and it can do a lot of good things if we need it, and we will have it all completed, signing it in just a little while, right after I'm finished with this conference. I'll be signing it. It's prepared to go. So we will be invoking the Defense Production Act. Last week I signed an emergency declaration under the Stafford Act, which, as you know, we invoked previously, and which activated FEMA's National Response Coordination Center. FEMA now is fully engaged at the highest levels. Today, FEMA is activated in every region. We are at level one being the highest level, which we will work with, and we've been working with FEMA. I've done a lot of work with FEMA. They're incredible. It's always been on hurricanes or tornadoes. They're right now in Tennessee, a large group working in Tennessee have been incredible. That was a tragic event. الحدث المأساوي ألاباما السنة الماضية أصيبت بإعصار وعدد من العواصف في مواقع عديدة كانت مخربة جدا. أنه حالة مختلفة تماما عما كان، ولكننا رجالنا العظام ومواهبنا العظيمة ستستطيع أن تتجاوز كل هذه الأمور. تم تجهيز سفينتين كبيرتين، إحداهما اسمها ميرسي والأخرى كومفورت، وهي بيضاء وتحمل صليبا أحمر على جانبها، مستعدة للقدوم إلى نيويورك. لقد تحدثت مع محافظها وهو مسرور، كما قررنا أن نرسل أيضا سفنا إلى الساحل الغربي. وكومفورت موجودة في سان دييغو حاليا وستتوجه إلى وجهتها قريبا. تم تجهيز العديد من السفن وستطلق في الأسابيع القادمة وفق الحاجة إليها. في هذا الأسبوع بدأت تجربة سريرية في ولاية واشنطن للقاح. تم نشر الكود الوراثي للفيروس في كانون الثاني يناير، وقد وصلنا إلى تجارب على البشر، وهو عبارة عن رقم قياسي إذ كان يستغرق سنوات سابقا. هذا أسرع تطور في التاريخ ما نفعله في موضوع اللقاح، وحققنا تقدما كبيرا جدا جدا، وسنوسع إمكانياتنا ونعمل مع عدد من المجموعات لتطوير مسحة بلعومية يقوم بها الشخص نفسه. طبعا قد تكون مزعجة، فقد جربتها بيدي، وحاليا نحن في عملية قد تكون صعبة نوعا ما، وتعمل المجموعات على تحديد ما إذا تكون هذه المسحات من قبل الشخص نفسه إذا كانت ناجعة، وسنرى إن استطعنا تطوير هذه المسحة، وسيكون لها شعبية كبيرة. كذلك يمكن أن يفعلها عامل صحي، ولكن الأسهل أن تقوم بها بنفسك. والحقيقة أن العاملين الصحيين سيبقى لديهم وقت إضافي إذا قام الناس بإجراء المسحات لأنفسهم، وهو شيء قد يكون صعبا، ولكن المسحات الشخصية هي الجيدة، وإذا كانت إيجابية فسيقومون بواجبهم.
وحاليا تقوم إدارة الأغذية والأدوية بخفض العقبات القانونية في وجه بعض الأمور العظيمة. يحدث شيء شيق حقا وسنقوم به إما اليوم أو صباح الغد، ولنرى ماذا سيحدث. ولكن إدارة الأغذية والأدوية تعمل بكامل الجد والنشاط حول عدد من النشاطات، وسنناقشها مساء اليوم أو غدا. ونلتقي اليوم مع الممرضات على خطوط مكافحة المرض. إنهم ناس لا يصدق كم هم عظماء، وأنا أتطلع للعمل والحديث إلى هؤلاء الناس الشجعان الذين لا يشكون أبدا ويفعلون واجبهم. كذلك فإن وزارة الإسكان ستعلق طرد المتخلفين حتى نهاية نيسان أبريل، ولن يطرد أحد من بيته. كل جيل من الأمريكان تقدم تضحيات من أجل الأمة، وقد سابقا مثلا كان المراهقون طالبوا بأن يقاتلوا من أجل البلد وعملوا في الصناعات وعلى خطوط التجميع، وهذا ولا يضاهي ما فعلوه أيضا على السفن يوميا. لم يرى أحد ذلك حتى الآن، ما استطاعوا أن يفعلوه خلال الحرب العالمية الثانية. والآن جاء وقت تضحياتنا نحن، وسنتجاوز المحنة سوية. إنه عدو غير مرئي وهو أصعب عدو، لكننا سنهزمه ونهزمه أسرع مما كنا نتصور. سيكون نصرا كاملا. ولدينا مؤتمر ثاني مع منظمة إدارة الأغذية والأدوية. أعتقد أنه سيكون مؤتمرا جيدا، وسنجريه بأسرع وقت في غدا أو اليوم. ولذلك سأطلب من مايك بنس أن يقول بضعة كلمات، وشكرا لكم جزيلا. شكرا لكم فخامة الرئيس. فإن مجموعة عالم في البيت الأبيض قد اجتمع اليوم. اليوم لدينا تسجيل حالات الإصابة في جميع الولايات 50. فنحن لا نزال نعتمد على جميع المعطيات وجميع الموارد بالشراكة مع جميع الولاية وجميع السلطات المحلية، وأيضا لتعبئة الاقتصاد والدعم المؤيد الشركات والعمال. فنحن سوف نفعل كل ما يلزم ونحن في صف واحد. ففي يوم الأمس الرئيس الأمريكي قد التقى بزعماء والمدراء التنفيذيين لقطاع الفنادق والسياحة وأيضا الخطوط الجوية. نحن نحاول الدعم الحفاظ على سلسلة التوريد في الاقتصاد الأمريكي. وأيضا اليوم تم الإعلان أنه بتوافق الحدود الشمالية مع كندا سوف يتم غلقها، وهذا سيشمل المسافرين وأيضا سلسلة البضائع. وهذا تم تبنيه نتيجة للمفاوضات مع رئيس الوزراء جاستن ترودو. ونحن سوف ندخل هذا القرار حيث التنفيذ، كما أننا كنا نتحدث مع المدراء التنفيذيين للشركات الكبرى بشأن سلسلة التوريد في الولايات المتحدة. فنحن من طرفنا سوف نجري مؤتمرا خاصا مع ممثلي قطاع الصحة للالتزام بتعهداتنا حول المزيد من الشركات. نحن أيضا نريد أن نوقع مشروع القوانين بشأن اتخاذ المزيد من الإجراءات. فإن المهمة تتمثل في دعم الناس الذين تأثروا من هذه الأزمة على المستوى المحلي. وفي يوم الغد نحن أيضا سوف نستضيف جميع الحكام عن طريق المؤتمر بالفيديو عبر سكايب، وللتأكد بأننا يمكن أن نتواصل مع جميع السلطات في دولتنا. وأيضا فيما يتعلق بالتجارب
السريرية أن يجب أن نقول لكم إننا نزيد عدد الاختبارات التي يتم تأديتها بآلاف من الأضعاف كل يوم، وهذا بفضل الشراكة التي تؤسسها الإدارة الأمريكية مع الشركات في مجال الصيدلة. فإن جميع الناس يجب قبل كل شيء أن يؤدي هذه الاختبارات في حال كانت لديهم أعراض هذا الفيروس. ونحن اليوم نسجل تقدما في إحصائيات إعادة التجارب الطبية لكشف وتحديد أعراض هذا الفيروس. وأيضا نحن ندرس ونقوم بفحوصات بشأن تأثير هذا الفيروس على مختلف أنواع السكان. وفيما يتعلق بالتوريدات فنحن نوجه الأوامر لمجموعة العمل التابعة للبيت الأبيض. فنحن يجب أن نؤكد على ونحن أيضا سوف نصف الإجراءات المتخذة. فإن وزارة الدفاع أيضا تساهم في توفير جميع المعدات اللازمة والأدوية التي نحن نحتاج لها، ونريد أن نعزز هذه الموارد. وأيضا فيما يتعلق بالممرضات والأطباء فإن الوكالة الفيدرالية المعنية سوف تنشر قرارا وعدد من التوصيات اليوم بشأن النقل ورصد الأطباء والممرضين إلى المستشفيات التي تحتاج إلى الكفاءات. فنحن أيضا ندعو جميع الأمريكيين وأيضا السلطات المحلية وإدارات المستشفيات للحفاظ على الشراكة مع البيت الأبيض والإدارة الأمريكية، وأيضا لتأجيل جميع الانتخابات البلدية على مستوى السلطات المحلية تحت شعار آخر، لأننا يجب أن نعتمد على قائمة المبادئ التي قمنا بنشرها في يوم الأمس. وأيضا أريد أن أذكركم بهذا الدليل الذي يشمل المبادئ الأساسية لفترة 15 يوما. نحن ننشر هذا الدليل للجمهور، فنحن نرجوكم اشتراك أو مشاطرة هذا الدليل مع جواركم وجميع الناس وأقاربكم وأصدقائكم. فيجب الاعتماد على هذه المبادئ، وإلا لم نتمكن من تقليص أثر هذه الأزمة. شكرا لكم. شكرا سيد الرئيس وسيد نائب الرئيس. كما تعرفون نحن ندرس البيانات يوميا، وهناك تقارير مثيرة للقلق من فرنسا وإيطاليا حول إصابات وخيمة عند الشباب وهم في العناية المكثفة. يسمع الناس ما كنا نسمعه من الصين وكوريا الجنوبية أن المصابون بالأمراض المزمنة والمسنون هم تحت الخطر الرئيسي، ولكن قد يكون جيل 2000 وهو جيل المستقبل قد يكون بين هذه الفئة تحديدا إصابات أكثر من المتوقع، وشاهدناها أكثر في هذه الفئة، وهذا واضح ونحن ندرس هذه المعلومات بعناية. لكننا لم نرى أي زيادة في الوفيات بين الأطفال، لكننا قلقون حول هذه التقارير المبكرة من إيطاليا وفرنسا، ولذلك نتحدث عن هذا الجيل، جيل 2000 الذين هم أعطونا إبداعهم. وصحيح أنهم يلعبون الألعاب، أعرف أنكم تنتقلون من المستوى الثالث إلى السابع، نريدكم أن تكونوا أصحاء. لذلك أطلب منكم انتبهوا إلى التعليمات وتأكدوا أن كل واحد منكم يحمي نفسه والآخرين. نرى أن هناك تجمعات للناس الذين لا يعملون وينشرون الفيروس ويربطون العلاقات الاجتماعية. لذلك رجاء حاولوا أن تتباعدوا عن بعضكم لتجنب الكارثة. أعرف أنكم تعرفون أن في الأسبوع الماضي استطعنا تجنيد القطاع الخاص، واستطاعت الإدارة الحالية تجنيده بالكامل لتأمين الحلول
المعتمدة على القطاع الخاص ومختبراته لضمان النصر على هذا الفيروس. نرى أنهم انتشروا هذه القطاع الخاص، منشآت القطاع الخاص، وأخذت الأولوية في المناطق المصابة أكثر، ولذلك كانت الأولوية للمناطق التي تحتاج إلى التشخيص أكثر من غيرها. الآن الإيجابيات نحو 4%، أي 96% كانوا سلبيين، أما الآن فنشاهد 7% نسبة الإيجابية، ولا يزال 93% سلبيين. ولكن ما يشجعني أنا شخصيا أنه أخذت الأولوية للمناطق ذات الاحتياجات الكبرى، وأغلب الإمكانيات للاختبار زادت إمكانية إجراء فحوص إضافية، وأنا أقدر عاليا اهتمام الجميع بهذه الأرقام، وأنا مسرورة أننا فعلا طبقنا الأولويات في المناطق الأكثر إصابة، ولكن أرجوكم أن تلتزموا بإرشادات الرئيس حول وقف نشر هذا الفيروس. مرحبا بكم، وأريد أن أوفر لكم بعض التفاصيل بشأن الجهود المبذولة من طرف وزارة الدفاع. فأولا نحن نريد أن نحمي الكوادر العسكريين وعائلات الجنود والعسكريين والضباط، وأيضا نحن ندعم الإدارة الأمريكية بشأن تنفيذ جميع الإجراءات السياسية لمكافحة هذه الأزمة. أولا نريد أن أؤكد على أن القوات المسلحة الأمركية لا تزال قابلة للنشاط وقادرة على حماية دولتنا خارجا وداخلا. ففيما يتعلق بسياسات لمكافحة هذا الفيروس، نحن أيضا نقلص عدد السفرات والنقل العسكريين، وخاصة في المناطق التي هي تتعرض لعدد كبير من الإصابات بالفيروس. بالإضافة إلى ذلك نقوم بتوزيع الكثير من المعدات الوقائية مثل الكمامات والأقنعة، فهذه الأقنعة سوف تكون متاحة للعسكريين وللجمهور. نحن أيضا سوف نستخدم عددا من المختبرات التابعة لوزارة الدفاع، وأيضا هناك قاعدة أو معهد عسكري في ولاية ميرلاند، فهو أيضا يساهم في تطوير اللقاح لمكافحة هذا الفيروس ومعالجة هذا الفيروس. نحن أيضا قد رصدنا عددا كبيرا من المختبرات في المناطق والقواعد الأخرى للعمل على تطوير هذا اللقاح. وإضافة إلى ذلك أنا قد وجهت الأمر برصد القدرات العسكرية لمساعدة المستشفيات والمرافق الاجتماعية، بالإضافة إلى النشر أو الاستعداد لنشر بعض المستشفيات المنقولة العسكرية في حال اقتضى الأمر ذلك. فنحن اليوم سوف نلتقي بحاكم أندريكوما، حاكم ولاية نيويورك. أنا أيضا كنت أناقش الموضوع مع هذا الحاكم للتأكد على أنهم يعرفون ما الذي يمكن أن توفره وزارة الدفاع الأمريكية. فخلال مناقشاتي مع الحكام للولايات أنا قد أوضحت أننا سوف نستمر في تأييد سياسات وجهود الإدارة الأمريكية بأي خطوة للتأكد على أن أولوية الدفاع هي أولوية قصوى بالنسبة لنا. فأنا أريد أن أعبر عن تعزينا لجميع العسكريين وعائلات العسكريين الذين قد تعرضوا لهذه الأزمة، وشكرا لكم شكرا جزيلا لكم. أمس أعلن الرئيس حول إمكانية حماية 62 مليون من المسنين أن يبقوا في بيوتهم لخفض الخطر. كذلك ضمن أن النظام الصحي مستعد وعلى الخطوط الأمامية يدعمون الاحتياجات. علينا طبعا الحفاظ على وسائل الوقاية الشخصية لمن يكافحون على الخطوط الأمامية، ولذلك زدنا إمكانية الرعاية الروتينية في الظروف الخطرة. فيما يخص وسائل الوقاية الشخصية فهي أساسية لوقف الفيروس، وقد أصدرنا توصيات تفصيلية
تقضي بالحد من العمليات الطبية والجراحية غير الضرورية وتأجيلها، وهذا سيساعد المشافي على وضع الأولويات وإعلاء الأولوية للحالات الإسعافية، وهي مسؤوليتهم الشخصية نحو مرضاهم. كذلك نطلب من الأطباء ومقدمي الرعاية الصحية أن يأخذوا في الحسبان هذه التوصيات، فهي لا تدعم أو لا توفر فقط المعدات، لكنها أيضا تساعد الممرضات والأطباء في مساعدة مرضاهم. طبعا في الواقع التضحيات ضرورية لمساعدة الخطوط. of Surgeons and the American Dental Association that took a proactive approach and already posted these recommendations. And we've also talked to the American Medical Association, and they have fully indicated their support for this recommendation. We now invite the entire healthcare community to join us in this effort. Thank you. Thank you very much. Robert, please. Thank you, Mr. President. My instructions from the President were very clear. I was to do everything imaginable as aggressively as possible to protect the 9.5 million veterans who are part of the Department of Veterans Affairs. Last month, we established 19 emergency operations centers across the country. We began to limit the number of visitors who entered our facilities. We began, I think, we were the first system to begin triaging across the country in our 170 hospitals the entrance of anyone into our facility without being questioned or tested. We expanded those restrictions to those in our 135 community living centers, which have about 7,800 veterans who are in acute conditions, to make sure that they were protected. We also took the next step and made sure that we limited the dental surgeries that we were provided. We've cut back by 1/3 the number of routine appointments we have had, and we have canceled elective surgeries. These were all part of the President's directive to be as aggressive in a public health sense as we could be. And I think we have set the pace for the entire country. I will say, we've often said that we work the most noble mission in the federal government. Our veterans have been in the toughest spots in the world. They have been put in conditions that are unimaginable to most Americans, and they have responded. They have responded clearly. They have responded with passion, and also the 400,000 members of our department who are out there on the front lines. The last thing I will say is that you've heard a lot about the fourth mission that VA has. Our first three missions are health care, benefits, and memorial affairs. Our fourth mission is to support the federal government in times of natural disasters and pandemics. We are the buttress force in case that FEMA or HHS calls upon us to deploy medical professionals across the country to meet crises. We plan for that every day. We are gaming out emergency preparedness scenarios, and we stand ready when the President needs us to expand our mission. Thank you. Thank you very much, Robert. Thank you. Thank you all. That's very nice. Any questions, please?